السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخاكم أحمد إيكريك تي، واليوم جينا لكم فيديو جديد. ما تنساوش ديروا اللايك والسبسكرايب وفرقوا دين بو هداك السبسكرايب ديك حمر بغيتو يرجع كامل الماضي، كلشي يعمل سبسكرايب كلشي. واليوم جيت لكم فيديو جديد واللي هو عبارة عن استعراض حسابي. كنت ديجا درت لكم واحد الفيديو ديال استعراض الحساب ديالي. صراحة كان حساب مصفي مشطب، ما كان فيه والو. الكونت ديالي كان ديك الساعة كنوب. قبل ما نبداو الفيديو دابا هاد البارح شبيت واحد 5000 جوهرة ياك، وكانت عندي 5000 جوهرة. اليوم دخلت اليوم سبينيت على هدايا، طحت عليه 600 في 600 في 60 في 600. وسكرتيطان كذلك، هذه كذلك طحت عليها. وحرام ولا باغي يجيني يعني سكين عاصي، سكين عاصي بمعنى الكلمة. شوف شنو جاني كلشي، كلشي جاني. هادية وهدايا ما جاونيش. صافي هاد التخبيقات كامل ما جانيش. كيجيوني غتصاور. جاتني هدية وجاتني هدايا كان عندي ديجا عندي. جالي هذا جاتني هادي ما جاتنيش. المهم جاني كلشي جاني. جاتني التراب ديجا عندي، جاني كلشي. وسكين حرام ولا باغي يجيني الصراحة عاصي. المهم اليوم نعمل لكم استعراض الحساب ديالي. بالنسبه لهاد السكر هدايا كنت قلت لكم جاني دائم، وانا براسي سحب لي جاني دائم، وانما حتى ديك الساعه كنوريكم الصدمه القويه. المهم دابا ندخلو نبداو بالشخصيات. ما عنديش الوك بلاو تضحكوا ليا، كنشوبيش بزاف. واش كانت اللي عندي كثر من اللي ما عنديش. كنستعمل انا جوطه. É hora do show. É hora de show. Agora o bicho vai pegar. Agora o bicho vai pegar. É hora do show. Tá sentindo a energia? É hora do show. لا حق الله. المهم نوريكم الشخصيات اللي عندي. ندخلو لهنايا. نبداو اولا بالكاسكيطات. عندي هادي كنا خديناهم كيوب ماجيك. عندي هادي الفاير باس، هو الوحيد اللي عندي. هذا الفاير باس الوحيد اللي عندي. هذه الدياموند رويال اللي فات. هذا راعي البقر. هذا والو سوق خاوي. هذه حتى كنا خديناها بالمجان. عندي هذه ما عنديش الصباط ديالها، هو اللي ما عنديش. عندي هذه ديال الكيوب ماجيك. وعندي هذه ديال الكولد رويال على ما اعتقد. خاطر نكذب والله ما عرفتش. نسيت هذه ديال الكولد رويال. المهم ما نعرف، نسيت. هذه كنعطوها لينا مجانا يا عزيزي. هذا الكاسكيت ديال بورينغ، هذا مجانا. هذا كله والو. هذه عندي كنت جبتها دياموند رويال، كنت كتسبيني وكتاخدها. اللبسه ديال البرازيل كنعطوها لينا مجانا. اللبسه ديال هادية. وعندي هدايا ديال الجولد، حاجات بايخة. شوف صافي، شوفوا النظارات. شناها عندي هذه. عندي شكاكي. اللبسة ديال النوبات النوابة. شناها الكلب الرازيل. طبعا كيضحكني والله العظيم، لا كيضحكني. دي هذا. عندي هذه كنا خديناها مجانا. عندي الحاضنة ديال العمود الفقري كنت خديتها. ها هي جولد رويال اللي فات.
عندي هاد الأوشحة هادو صافي. مكنحتبش أنا بسكينة ديال البنات. شنو هادي كنت خديت لي غير الجاكيطة ديالو هادي الصراحة. راعي البقر عندي هادي، ما عنديش الاخر ديال الشعر. شناها كوستيم عندي الحمامي كنخدم طوغن. شناها عندي هادي هادي هاني هادي شناها هادي ما عنديش كاملة خسارة. هادي هي ماشي كاملة. عندي هادي برازيل شوريتها ليكم. هادشي الباقي كله خديناه مجانا. عندي هاد القميجة هادي ديال الكولد، هادي بيتا ديال الكولد، هادي ديال الكولد، هادي ديال الهيرويك، هادي السراول عندي هذا ديال الهيرويك كتجلب طوكن باس الدياموند. السراول ديال الحشيش هذه هذا ما عنديش كله. كانت عندي جاكيطة لا ما عقلتش. هذا هادشي يعني هادشي هذا اللي عندي. هادينا صافي ما عندي لا كريمينال. متبقاوش تضحكوا عليا ما عنديش كريمينال صافي. احمد يقولك ما عندوش كريمينال وما عندوش اكتئاب وما عندوش بزاف د الحاجات حيتاش ما كاش كيشوبي من بعد. انا الروسه يلا ناري صافي. غنلبسو شي لبسه ناضيه. راه اللحية ديال الشكاكي هانو نديرو نلبسو هادي صافي. هاد السكر هذا انا معرفتش شنو وقع ليا. سحب لي جالي دايم وجليس دايم. وهذا احلى قلب احلى متابعين يا اعزائي يا حبايبي انتو. ندخل الحيوانات الأليفة عندي فالكو. هذا والو ما عنديش عندي هذا كيتي تكوجي كياخدها. عندي هذا شتو الاسم ياك شتو نعطيكم الاسم ماشي اجيو تشوفوا الاسم ماشي. تعالوا قراو الاسم هنا قراو الاسم. ما عرفوش يدخل الجنة ان شاء الله. صافي هادشي اللي ما عندي ما ندير بيه. اللوت بوكسات تاعو ما والو. حقيبة الدار ندير هادي الفايربوس هادي هادي الجوكر هادي مظلات حتى هما والو. نفعل هادي عندي هادي نفعلها هادي ناضية دوزنا للقصح. هادي عندي غير واحد النهار المهم معرفتش شحال ساعة هي. عندي ديال السرعة ندير ريتون فاير وهادي ديال الطيارة مكلخ مفعلاش. ما قلتلكمش جبنا الأوائم صافي. هادي هاد الشوطكان هادي ناضية هادي نخدم ديال ريتون فاير انايا. هادي الدقة
عندي الدقة، عندي هذا كل شي عنده تقريبا. اس جروز ابويا MP 40 مقلاة. كي عندي هاد الاخر ماشي ديال لارنج ديال الدمج ما عنديش. كاين هذا ديال ميكانيك، كاين هذا انا مفعل هدايا. هذا الاسطورة، هذا الفاموس الاسطورة كيقولوا لي. عندي هاد دراغونوف، وعندي هدايا، عندي هاد الدرا هادي، هاد الاكس ام ويتو هادية طبعا، سباس هدايا، M60 B90 AN ما عرفش شنو سميتو هذا. الحارس الملكي هو هذا، الرشاش بيدفع الرشاش. عندي هذي تلوجة. عندي هذي ما عرفتش علاش نفعل هذي. عندي هذي وعندي هذي فعلها، وعندي هذي مركبة، وعندي هذي وعندي هذي الرقصات، عندي هذي وعندي هذي عندي هذي عندي هذي عندي هذي عندي هذي وعندي هذي عندي هذي. هاك اضحك. الشعارات، شنو الشعارات؟ ما فهمت شنو هذا الصراحة، كنقرا وما كنتخشى ما فهمتش. اجي ولا هنايا شوفي واحد فايبات بعدين فايبات القراصنة هنايا، يعني ماشي بزاف باش بديت. هانتوما كتشوفوا ملف التعريف، العاب ديال سولو 500. نمط يعني كنلعب الاغلبية كنلعب سولو. تفاصيل طلقة بالرأس 19. مصنفة كنلعب نمط فريق. تفاصيل ديال سولو طلقة بالرأس 40. بلاتي مصنفة سكواد. تفاصيل طلقة بالرأس ضربة عنيفة 64. طلقة بالرأس 14. طلقة بالرأس 10. بواسطة مركبة. المهم ما كنسوقش الطوموبيلات كما قلت لكم. كلاس سكواد أين هي؟ كلاس سكواد نمط فريق. لا ألعب كلاس سكواد كثيرا. قتل مزدوج 40. كما كتشوفوا راني برو شويه وصافي، يعني كونت ما بيش كاك. سيري ما كنلعبش كلاس سكواد بزاف كما كتشوفوا. السيلفر ها هما صحابي اللي عندي، الأصدقاء، كلشي 4. كلشي كاين اللي نوب معرفتش كنسى نمسحهم. كلشي ديامونت، كلشي بلاتينيومات كنلعبوش نويبة. وهنا يكون سال الفيديو ديالنا. معليا غير نقول لكم بيس عليكم.